تشير الإحصاءات أن 40% من الرجال و25% من النساء يعانون من الشخير، وتؤكد عدة دراسات أن الشخير قد يدل على وجود خطورة على صحة الإنسان قد تؤدي إلى الوفاة. يمكن تعريف الشخير بأنه الصوت الصادر عن الأنف والفم خلال النوم، وذلك بسبب الانسداد الجزئي في مجرى التنفس، وهو يختلف عن اضطرابات النوم والتي هي عبارة عن توقف تام في التنفس لمدة لا تقل عن 10 ثواني بسبب الانسداد الكامل في المجاري التنفسية. طبعا تكمن أهمية الشخير والاهتمام به أنه لا يؤثر فقط على الشخص المصاب، ولكنه يؤثر أيضا على المحيطين به وخاصة الزوجة أو الشريك، وقد يؤدي إلى العديد من المشاكل الزوجية. طبعا بالإضافة إلى ذلك أن اضطراب النوم يؤثر على قدرة الشخص في العمل، وذلك بسبب أنه معرض لفقدان الذاكرة والخمول، وقد يؤدي أيضا إلى النوم خلال النهار، وهذا أيضا خطر على القيادة. أسباب الشخير جيوب. متهيألي الإرهاق الشديد أنا. التعب والإجهاد أو النوم بطريقة غير صحيحة. ممكن إنه يكون تعب بنهاره كتير عشان هيك صار إنه يشخر بالليل. يمكن مشاكل بالأنف أو أشياء زي هيك. بعرفش، هلا بيحكوا إنه في حلول يعني طبية له جديدة، بس ما بعرف إذا كانت بتفيد أو لا. هلا اعتقد انه لازم يعمل عمليه ازاله شو اسمه بيكون في المجاري الانفيه او المخاطيه، لازم يزيل اللي هي العظمات او الاشياء بتكون بتاثر في مجاري التنفس، مجرى التنفس. انا يهيألي انه الرجال. لا الرجال. لا اكيد الرجال. لا الشباب. طبعا يختلف أسباب الشخير باختلاف الفئة العمرية، ففي الأطفال عادة ما يكون تضخم اللوزتين أو النامية الأنفية أو كلاهما هو السبب والعامل الرئيسي في الشخير. أما في البالغين فهناك أسباب عدة، أهمها انسداد الأنف نتيجة اعوجاج الحاجز الأنفي أو نتيجة للحميات أو السلالات الأنفية هو العامل الرئيسي في الشخير. ونادرا ما يكون هناك أمراض خبيثة أو أورام خبيثة في مجرى التنفس تؤدي إلى الشخير. وأخيرا وليس آخرا، يعد زيادة الوزن هو العامل الرئيسي والمباشر للشخير في البالغين، ويكون ذلك نتيجة لترهل سقف الحلق وزيادة الأغشية المبطنة للبلعوم والجزء الخلفي من اللسان، وهذا يؤدي إلى اضطرابه واهتزازه وإنتاج الصوت الشخير. الأشخاص اللي بيعانوا من الشخير ونتيجة لأنهم بتنفسوا من تمهم بصير في عندهم جفاف بالفم، وجفاف الفم يعني نقص اللعاب، وهذا الإشي بيؤدي لانبعاث الروائح الكريهة من الفم وزيادة في حدوث تسوسات الأسنان. وإشي تاني كتير بنشوفه عند هدول الأشخاص إنه بصير في عندهم التهاب وتضخم باللثة، بنشوفه أكتر شيء بأجزاء اللثة اللي بتكون معرضة للجفاف مثل المنطقة الأمامية بالفك العلوي، وهذا المظهر كتير مميز. يعني ممكن شخص يفوت عنا على العيادة ما يكون يعرف إنه هو بيعاني من الشخير، فإحنا بنقول له إن أنت ممكن تكون تتنفس من تمك وممكن تكون تعاني من الشخير. من العوامل المهمة اللي بتساعد على الإصابة بالشخير عندنا السمنة وزيادة الوزن، فعشان هيك بننصح الأشخاص اللي عندهم سمنة وبرضه بيعانوا من مشكلة الشخير إنهم يغيروا بنمط حياتهم وعاداتهم الغذائية عشان يخففوا من وزنهم، لأنهم راح يلاحظوا إنه أول ما حيصير في عندنا فقدان للوزن راح تنحل مشكلة الشخير تقريبا. من النصائح اللي كتير مهمة للتخفيف من الوزن في عنا نتناول الفواكه، وممكن ننوع بأنواع الفواكه المختلفة كل يوم. برضو صحن السلطة والخضار أساسي جدا، وممكن ناخد صحن السلطة قبل الوجبة الأساسية بوجبة الغداء. ما بين الوجبات ممكن ناخد كمية بسيطة من المكسرات، وفي عنا دراسة حديثة انعملت على صنوبر أثبتت إنه بيساعد على التقليل من الشهية وبالتالي تخفيف من الوزن. وما ننسى نشرب كوب من المي قبل كل وجبة عشان يساعدك إنه تتناول كمية أقل من الطعام. برضه لحل مشكلة الشخير والتقليل منها بدنا نركز إنه إحنا عم ناخد كميات كافية من المي. طبعا الاحتياجات بتختلف من فرد للتاني، ولكن بشكل عام بدنا نركز إنه ناخد 6 أكواب من المي يوميا. وكمان بدنا نتجنب الوجبات الدسمة وكميات كبيرة من الطعام قبل النوم عشان نقلل من مشكلة الشخير. اسكت حبيبي، مش لقيت لك الحل عند أم سعد الدايب؟ حكت لي شو الوضعية الصح اللي مستحيل تشخر فيها. شو طلع معها؟ يلا نجرب.
تحط اجريك هون وبتنام. هيك؟ ايوه يعني هيك ما رح اشخر. يلا تصبح على خير حبيبي. اكيد اكيد. بعدين خلص عشاني بس هاي المرة. اسمع، لقيت لك الحل المناسب من ام محمود الخياطة. حبيبتي ضل حدا بالحارة ما عارف اني بشخر. خلص مشيها بس هاي المرة عشاني. يلا يلا لنشوف شو بده يطلع. تعال احكي لك كيف تعمل. بتنام وبترجع راسك لورا هيك؟ يلا. ماشي ماشي. ها اوكي ممتاز. تصبح على خير. تلاقي خير. تفضل. مرحبا عيسى، كيفك؟ اهلين. شو اخبارك حبيبي؟ عفوا تعرفني انا؟ حبيبي بعرفك وبعرف شخيرك كمان. عيسى حبيبي حلك عندي. قد يكون هناك علاقة بين وضعية النوم والشخير، حيث يعتمد ذلك على مكان الانسداد في الأنف أو الفم، ويلاحظ أن النوم على الظهر قد يزيد من الشخير. الشخير موجود عند الأطفال كمان، حيث 8 ل 12% من الأطفال بيعانوا من الشخير أثناء النوم، وهذا يعتبر بالشخير الطبيعي. بس ممكن الشخير يكون مرافق لتوقف التنفس أثناء النوم، هذا يعتبر مشكلة كبيرة وبصيب ما يقارب 3 ل 5% من الأطفال. توقف التنفس أثناء النوم هو ارتفاع في نبرة الشخير، من ثم توقف التنفس لمدة 10 ثواني، بعدها برجع الطفل للشخير بالوضع الطبيعي اللي كان فيه قبل. في أعراض لازم ننتبه لها إذا كانت موجودة عند الطفل أثناء الشخير أو أثناء النوم، واللي ممكن تدلنا على توقف التنفس أثناء النوم. من أهمها كثرة التعرق أثناء الليل. الشغلة الثانية حركة القفص الصدري، حيث عند توقف التنفس بيلجأ الطفل لاستخدام العضلات الإضافية حتى يحصل على الأكسجين الكافي، وهي بنميزها عن طريق حركة القفص الصدري إلى الداخل. بعد هيك ممكن الطفل إنه يشكي من آلام في الرأس أثناء الصباح. وبعد هيك شغلة ثانية لازم ننتبه لها هي تغيير وضعية النوم، حيث الطفل بيلجأ عند توقف التنفس لتغيير وضعية النوم حتى انه يحصل على الاكسجين الكافي عن طريق مد العنق اللي يساعده بشكل اسهل انه يحصل على الاكسجين. اخر شغله هي التبول اللا ارادي، حيث اثبتت دراسه حديثه انه اكثر من 42% من اسباب التبول اللا ارادي عند الاطفال هي توقف التنفس اثناء النوم. وعند معالجه توقف التنفس اثناء النوم عند هدول الاطفال اكثر من 66% منهم بيتعافوا من مشكله التبول اللا ارادي. بالتالي مسؤولية الأب والأم إنهم ينتبهوا على أطفالهم إذا كانوا بيعانوا من شخير أو أي من الأعراض اللي ذكرناها قبل شوي، لازم يراجعوا الطبيب المختص. أكدت دراسة حديثة أن الشخير يظهر احتمالية أكبر للإصابة بالسكتة الدماغية أو النوبة القلبية مقارنة بالتدخين أو السمنة أو ارتفاع الكوليسترول. ووفقاً للدراسة فإن الشخير يشير إلى حدوث تلف الشرايين السباتية، وهي المسؤولة عن إمداد الدماغ بالدم الغني بالأكسجين. إن أول حل ينصح به المريض من أجل علاج الشخير هو عن طريق إنقاص الوزن بالحمية الغذائية والابتعاد عن التدخين والكحول والمواد المهدئة النفسية والمخدرة. أما إذا لم ينجح ذلك فنلجأ إلى الحل الجراحي، وهي إما عمليات تتم على الأنف عن طريق تصحيح انحراف الوتيرة الأنفية واستئصال السلالات الأنفية إن وجدت، أو عمليات تجرى على سقف الحلق باستئصال جزء من سقف الحلق واللهاب، إما بالطريقة العادية الجراحية أو عن طريق الليزر. وهناك طريقة جديدة علميا يتم فيها وضع مادة بلاستيكية بطول 2.5 سنتيمتر في سقف الحلق، والهدف منها هي تكوين نسيج من الندوب والتخفيف من اهتزاز الحلق أثناء النوم. نصيحتنا النهائية: ما تستهينوا بالشخير، راجعوا الطبيب في أقرب فرصة حتى تطمنوا على صحتكم أو تبدأوا بحل المشكلة في أولها.
لأسئلتكم واستفساراتكم تواصلوا معنا على موقعنا الإلكتروني www.7doctors.com وعلى صفحات التواصل الاجتماعي.